السلام عليكم. تحكي الأسطورة أن عميانا 6 ذهبوا ليتفحصوا فيلا ضخما في الهند، وكل أعمى سيقوم بوصف الفيل بحسب ما تحت يده مستخدما العقل والتجربة العملية والحس والفلسفة. فالذي قام بلمس ناب الفيل قال باجتهاده العقلي وبخبرته: هذا رمح. والذي لمس أنفه قال باجتهاده العقلي وبخبرته: هذه أفعى ضخمة. والذي لمس رجله قال: هذه شجرة. والذي لمس بطنه قال: هذا حائط. هذه طبيعة المعرفة البشرية القاصرة. العميان 6 استخدموا الحس والعقل والتجربة العملية، فكانت النتيجة قاصرة بقصور الحس والعقل والتجربة العملية. لماذا نصف هؤلاء العميان 6 كلهم بأنهم أخطأوا؟ لأننا ببساطة نرى المشهد من الخارج، ننظر للجميع، للفيل والعميان، ننظر لهم جميعا نظرة شاملة. الفرق بين اجتهاد العميان 6 وبين النظرة الصحيحة الشاملة هذا بالضبط كالفرق بين العقل والتجربة العملية والحس والفلسفة وبين الوحي الإلهي. العقل والتجربة والحس والفلسفة قد يقدمون منفعة، لكنها منفعة قاصرة بقصور قدراتك وحدود إمكاناتك. بينما الوحي على العكس من ذلك تماما. الوحي يحكم على المشهد من خارجه. الوحي يعطي أحكاما كلية، أحكاما شمولية. الوحي يخبرك عن غاية وجودك وعن معنى وجودك وعن ما وراء وجودك. بينما العقل والتجربة والحس والفلسفة لن يستطيعوا مجتمعين أن يتقدموا لجواب سؤال وجودي واحد من هذه الأسئلة. لن يقدموا جوابا لسؤال الغاية، سؤال المعنى، سؤال القيمة. ولو حاول العقل والتجربة والحس والفلسفة أن يتقدموا بجواب فلن يختلفوا كثيرا عن العميان 6. العقل والتجربة والحس والفلسفة يقدمون أجوبة دنيوية رائعة لحاجات دنيوية: أفضل طعام، أفضل شراب، أفضل طريقة للسفر، أفضل حل لمعادلة رياضية، أفضل تخمين علمي لظاهرة كمومية. يقدمون أجوبة جميلة لهذه الأسئلة، لكن هذا منتهاهم، جواب الحيز الدنيوي الضيق المحيط بنا. لكن لنفترض أن واحدا من هذه البدائل الأربعة، العقل والتجربة والحس والفلسفة، لنفترض أن واحدا منها تقدم لجواب كلي شمولي عن غاية الحياة أو معنى الإنسان أو قيمة إنسانية واحدة. صدقوني، أنا وأنتم والعلماء الماديون سنسخر من هذا الجواب. فلا العقل ولا التجربة ولا الحس ولا الفلسفة يستطيعون تقديم تعريف واحد صحيح للأخلاق أو الصواب أو الخطأ أو المنفعة أو المضرة أو القيم الجمالية. لا توجد ذرة في العالم المادي تحمل معنى قيميا. ليست هناك معادلة رياضية واحدة للأمانة أو الخيانة. لا يحصل تبادل أيونات على جدران خلايا مخك العصبية للعفة أو الطهر. هذه مفاهيم وقيم ومعان لا يمكن إطلاقا تحليلها عقليا أو حسيا أو تجريبيا أو فلسفيا. يقول شرودنجر الحائز على نوبل في ميكانيك الكم، يقول: لو حاول العلم التجريبي أن يحلل المعاني الأخلاقية أو القيم الجمالية فإننا سنستمع إليه لنضحك لا لنحمل كلامه على محمل الجد. فهذه المعاني، الصدق والكذب والأمانة والخيانة والعفة والطهر والمعاني التكليفية فضلا عن عالم الغيب، هذه المعاني لا تقع في إطار العالم المادي الذري المحيط بنا، وبالتالي لا يمكن أن نخضعها للعقل أو العلم التجريبي أو الحس أو الفلسفة. لكن هنا قد يسأل أحدهما يقول: لكن العقل يقرر المبادئ الأخلاقية. والجواب ببساطة أن هذه المبادئ الأخلاقية مستمدة من الفطرة
الفطرة المتفقة مع التكليف الديني، وليست مستمدة من النشاط الدماغي. فالنشاط الدماغي هو تبادل أيونات على جدران خلايا عصبية. المخ ليس فيه أكثر من تبادل أيونات ونواقل عصبية، لا أكثر. فالمبادئ الأخلاقية ليست نتاج مادة، وإنما نتاج فطرة متفقة مع الدين. لذلك بكل سهولة، وانتبهوا، بكل سهولة لو عاند الإنسان الفطرة وتجاهل الدين ونظر لنفسه نظرة مادية مجردة، ذرات وتبادل أيونات وشحنات عصبية، هكذا فقط يعمل الجسد ماديا، لو نظر بهذه النظرة فما أيسر أن يعقلن أي إبادة شمولية، ما أيسر أن يقوم بعقلنة أي جريمة. هتلر قام بعقلنة وجوب إبادة الأعراق البشرية الأدنى، وبالفعل تمت بهذه العقلنة إبادة مئات الآلاف من البشر. هذه عقلنة مادية جرت في الفلسفة النازية. والإلحاد حتى الساعة يعقلن قتل الأجنة، يجوز إلحاديا إجهاض الأجنة. تمت عقلنة أدمغة الملحدين على ذلك، يقولون لك أنتجني ريكابيتيوليتس فايلوجني، الأجنة تمثل مراحل حيوانية مختلفة. وإذا قال ملحد عربي أنه لا يقبل بقتل الأجنة، نقول له هذا طبيعي، لأن أغلب الملاحدة العرب لا يعرفون الإلحاد. فيمكن ماديا وإلحاديا إذا عاندت الفطرة وتجاهلت الدين، يمكنك بكل سهولة عقلنة إبادة الجنس البشري بأكمله بنفس درجة عقلنة إبادة مستعمرة بكتيرية. فلن تستطيع التأسيس بالنشاط الدماغي ولا بالتجربة العملية ولا بالحس ولا بالفلسفة، لن تستطيع بهذه البدائل الأربعة التأسيس لأي قيمة أخلاقية أو معنى غائي لأي شيء. ولذلك يعترف الملحد ريتشارد دوكنز فيقول: من الصعب جدا الدفاع عن القيم الأخلاقية على أي أرضية إلا أرضية الدين. إذن هذه البدائل الأربعة، النشاط الدماغي والحس والتجربة والفلسفة، هي بدائل قاصرة لا تجيب عن معنى وجودي واحد أو قيمة إنسانية واحدة. تنتج فقط هذه البدائل الأربعة معارف قاصرة لإنتاج مدركات قاصرة لعلاج مشكلات قاصرة: الأكل، الشرب، السفر. هذا ما لدى البدائل الأربعة. لذلك الدين دائما يؤكد أن القيم الإنسانية الكلية والغاية والعلة والمعنى التكليفي، هذه القيم فقط تنضبط بالوحي، تنضبط بالرسالة الإلهية. ومن اغتر بهذه البدائل الأربعة وتجاهل الرسالة الإلهية فإنه يهلك. قال الله عز وجل: فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم. فرحوا بمحتوى علمي قاصر واستغنوا عن محتوى كلي وجودي. الله عز وجل أعطاك العلم المادي القاصر لإجابة حاجات قاصرة: الأكل والشرب وسبل الراحة ونقل المعلومات والتواصل وحل المعادلات الرياضية. لكنه أعطاك الوحي وأعطاك الرسالة لجواب الأسئلة الكلية. وكل من تجاهل هذا الجواب الإلهي، تجاهل رسالات الأنبياء، فإنه أعمى كالعميان الستة. قال ربنا سبحانه: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. فلا سبيل لمعرفة معاني التكليف والقيم الإنسانية وغاية الوجود إلا من خلال الوحي والنبوة. قال ابن تيمية رحمه الله: لولا الرسالة لم يهتدي العقل، لم يهتدي العقل إلى تفاصيل النافع والضار. ولولا الرسالة لكان البشر بمنزلة الأنعام، بل أشر حالا منها. فرسالات الأنبياء ضرورة بشرية، ضرورة إنسانية لمعرفة القيمة ومعرفة الغاية ومعرفة الغيب ومعرفة الشريعة. وبدون الرسالة نتحول إلى أشباح، كائنات شبحية بلا معنى. كما يقول اللا أدري كارل سيغان: لا فرق بين الإنسان ماديا وبين قطعة حجر. نتحول إلى ذرات تتلاطم بلا معنى. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. فمن نسي غاية وجوده
وتجاهل الدين وعاند الفطرة تحول إلى حجر أو حشرة، كما يقول الملحد سارترا، يقول الإنسان ماديا حشرة. قال الله عز وجل: ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. من يرغب عن الدين وعن الرسالات يسفه نفسه. من ينسى الله ينسى نفسه. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: الدنيا كلها ملعونة، ملعون ما فيها إلا ما أشرقت عليه شمس الرسالة، فحاجتنا للرسالة أعظم من حاجتنا لكل شيء، ولا بقاء لأهل الأرض إلا ببقاء آثار الرسالات، فإذا درست آثار الرسل قامت القيامة. فكل خير في الأرض هو من بقايا النبوات، وكل خراب وكل فساد في الأرض هو من العمل بخلاف ما أمرت به النبوات. ولن تستطيع كل عقول وتجارب وفلسفات البشر أن تؤسس لومضة من نور في جواب معنى قيمة إنسانية واحدة أو في معرفة غاية وجودية واحدة، فالنور هبة إلهية تقترن بالإيمان. ولن تستطيع كل محاكم العالم، لن تستطيع كل دساتير العالم، لن تستطيع أن تكبح جماح جريمة واحدة على أساس عقلي أو مادي أو تجريبي. وإلا فلنسأل كل مادي وكل ملحد: ما المانع المادي أو الإلحادي من إبادة الجنس البشري بأكمله؟ الجواب: ليس هناك مانع. ما المانع المادي الإلحادي الدارويني من إدخال الأعراق البشرية الأدنى إلى أقفاص الحيوانات؟ الجواب: ليس هناك مانع. ومرة أخرى لا تسألوا الملاحدة العرب عن هذه الأسئلة، لأن كثيرين منهم لا يعرفون عن الإلحاد إلا أنه إنكار للخالق. فليس هناك مانع إلحادي أو مادي من ارتكاب أي جريمة. ولم يتم منع أقفاص حيوانات البشر في أوروبا، لم يتم منع هذه الجريمة، ولم تتم إدانة النازية، ولم يتم إغلاق معسكرات إبادة الأعراق البشرية الأدنى إلا ببقايا النبوات في الغرب، بما عندهم من بقايا نبوة، بقايا من أهل الكتاب. فالنبوة هي الوسيلة الوحيدة الصحيحة للمعرفة بالإنسان وبالله. يقول نجيب محفوظ الذي قضى دهرا من عمره في الشك، يقول معترفا: الله وحده هو الذي يعطي الوجود معناه، بدونه لا معنى للوجود، لا معنى للقيم، وبديله هو العبث اللا معنى. فالإنسان مفتقر افتقارا ذاتيا للدين، مفتقر افتقارا ذاتيا ضروريا إلى الله. في القلب شعث لا يلمه إلا الإقبال على الله، وفيه وحشة لا يزيلها إلا الأنس بالله، وفيه حزن لا يذهبه إلا السرور بمعرفة الله. كل منكر للعلم الإلهي الذي بثه الأنبياء منكر لأعظم مطلوب في الوجود. لكن هنا قد يسأل سائل ويقول: أليس العقل مناط التكليف؟ أليس الاستدلال العقلي هو أحد أبواب الاستدلال على وجود الخالق وصحة النبوات؟ والجواب ببساطة أن هذا السؤال يحمل خلطا بين البديهيات العقلية وبين القدرات العقلية، خلطا بين الأوليات العقلية وبين العمليات العقلية. البديهيات العقلية، المبادئ العقلية، الأوليات العقلية الضرورية، كلها بنفس المعنى. هذه المبادئ مستمدة من الفطرة ولا مشاحة في أهميتها وقيمتها. لكن نحن هنا عندما نتكلم عن العقل في هذه الحلقة نقصد به العمليات العقلية القاصرة، المكتسبات العقلية، التحليلات والتخمينات العقلية. هذه المكتسبات العقلية شيء، والبديهيات الضرورية العقلية المستمدة من الفطرة شيء آخر. المكتسبات العقلية لا تمنع من التورط في صناعة الخرافة والأسطورة والوهم. هذه المكتسبات العقلية لا تمنع من قبول النازية، لا تمنع من قبول إبادة الأجنة. المكتسبات العقلية وحدها لا تمنع من قبول أي جريمة أو هلوسة. فطالما تجاهل الإنسان الدين
وعاند الفطرة واحتكم فقط لهذه المكتسبات العقلية، فإنه يستطيع أن يفعل أي شيء وأن يعقل أي جريمة. قال ربنا سبحانه: كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. تستغني عن الفطرة والدين لن يقف في وجه طغيانك شيء. الفطرة تمدنا بمعرفة المبادئ الأخلاقية والأوليات العقلية، وباستخدام هذه الفطرة بما تحويه من أوليات عقلية ومبادئ أخلاقية، باستخدامها نستطيع أن نعرف أمارات صحة الرسالة، نعرف صدق النبي، ونعرف النبوة الصحيحة. فالبديهيات العقلية، الأوليات العقلية، هذه نستدل بها عبارة عن لوح راصد للنور، لكنها لا تولد نورا ذاتيا. لوح يرصد النور، متى سطع عليها نور الرسالة تستطيع أن تثبت صحة الرسالة. فالأوليات العقلية هي لوح يدور في السماء يبحث عن أي ومضة من نور النبوة. فإياك أيها الإنسان أن تعارض خطاب الفطرة ونداء الدين الحق متى ظهر لك، فرحمة الله الكبرى للإنس والجن هي الفطرة والنبوة، وكل ما فيها خير مما يجمعون بكل البدائل الأربعة. إن الدين إخواني الكرام هو حتمية إنسانية ومطلب فطري، وهو أصل المعرفة وأصل العلم بمعنى الأخلاق. ولماذا يجب أن نكون على أخلاق؟ ولماذا نشعر فطريا بوخز الضمير الأخلاقي؟ ولماذا نشعر فطريا أيضا بضرورة تفعل ولا تفعل، افعل الخير ولا تفعل الشر؟ لماذا نشعر بالافتقار للخالق، الافتقار لله؟ الدين هو جواب لكل هذه الأسئلة، أسئلة الغاية والعلة وما وراء الموت. الدين وحده هو القادر على تحليل ظاهرة الإنسان. الدين هو العلم الأعظم الذي يريده الإنسان. وكما قال ابن القيم رحمه الله: لولا النبوات لم يكن في الأرض علم نافع البتة. من خلال الدين، من خلال النبوات، أصبح الإنسان مركزا في هذا العالم، أصبح محورا في هذا الوجود. وبدون الدين يفقد الإنسان هويته، ويفقد معنى وجوده، ويفقد ذاته، ويكفر بفطرته، ويتحول إلى حجر وحشر. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. واجب الحلقة اليوم إخواني الكرام أن نقرأ الفصل الرابع، فصل الأخلاق، من كتاب الإسلام بين الشرق والغرب، من أهم وأمتع واجبات هذه الدورة. من لم يطلع على هذا الكتاب من قبل، كتاب الإسلام بين الشرق والغرب، فإنه سينبهر بعلم علي عزت بيجوفيتش رحمه الله. ولا أخفيكم أنني تعلمت تفكيك الإلحاد بفضل الله عز وجل من هذا الكتاب. رابط الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو. أشكركم على حسن الاستماع، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر